ولد عمي الساعة 7:30 الصباح راح شرف الكنزة. هو يعني دويد والله أنا عمي قبل شوي جاي من دويد. دويد دلوك لكن خلوا السيارة المنطقة الثانية ما سووا حاجة الثانية مويه في هنا وفي بعد. لا المشكلة بهناك هناك ما قاطع ما في أحد قاعد يشتغل. هناك أقول لك سيارة ماشية لحالها سيارة ماشية لحالها